راه بان لي صافي القضيه تاخذ كيستيو شي كتير لا الله. يا خويا اصحاب الديوت جو بونس والله نخليو اصحاب الطاقات. Quel était ton métier de rêve quand tu étais jeune? Mon métier de rêve quand j'étais jeune, c'est d'être un ingénieur, mais jamais زعما pensé انني غنخدم في السيكتور نوكليير صراحه، ما كانتش عندي هاد ليدي. واخا سيدي نشوف شنو هذا. علاش خرجت الدومين ديال الالكتريسيتي في الاول؟ اختاريته باسكو جو مي سونتي ا ليز، وكيف قلت بان ملي كتسول الناس كتلقى سي ان سيكتور اللي دوموندي في المارشي دومبلوا، دونك قلت علاش لا اون طونك لو كو. كيفاش لقيتي دي ستاج؟ هذه فريمون ما سهلاش. دونك الصراحه هذاك الشيء اللي كديروا نتوما في الكونسيبت جديد صراحه. يلا غنسولك عليه مع في الاول، قلت لك خلي حتى الاخر الكونسيبت غنسولك شنو بان لك في هذاك البلاي ليست اخونا ديال كومون لا داك لو كونسيبت جديد الصراحه مزيان، يعني كاع داك الشيء انا اللي كنت كنقلب عليه سيغ انترنيت وكتصيد بزاف د الحوايج وكتعلم اكوتي بون كتعطي للناس سي بيان. بلي كونديداتور كانوا بزاف صراحه، و سكي اسونسيال سي كو كاين ناس بزاف كيقادو الا ليتر دو موتيفاسيون ان سي في كيبقى يصيفط فيها، ولا كتقادو 3 موديل كيبقى يصيفط فيهم كيقول لك لا انا كنفيزي هاد لي 3 بوست. لا، خاص سي في ولا ليتر يتادابطاو لشاك بوست. يعني انا راه كل كونديدات كنت كندوز على الاقل واحد الساعه ولا ساعه ونص باش ادابتي داك السي في ديالك ولا ليتر لهداك لو بوست. علاش؟ باسكو لي اش فاش غيعزلوا السي في ولا ليتر ديالك وصلاتو 100 كونديداتور ما يبقاش يقرا في كل واحد. اللعبه فين كاينه؟ جو سي با واش فايت هضرتي عليها ولا لا، واش ما عقلتش. خاصك لوفر اللي دارت قدامك تحاول تعزل منها ديمو وتشوف لي زيكسبيريونس اللي طالبين هما، تعرف كيفاش تخشيهم في لي زيكسبيريونس ديالك. حيتاش سي سا سكيل فون ملي كيلقاو ديمو ولا ديلين كيتعاودوا بدي زيكسبيريونس في دي زيكسبيريونس درتيهم في دي كومبيتونس اللي عندك، سوا سيغ اي سيغتان راه ضروري غادي يعيطوك ولا غتعزل. بيان سور بيان سور انا في الاول ما كنتش كنديرها، مي ابري ملي كنتي كدوز شويه د الوقت وكتادابتي وكتقاد كتشوف الريزولتا قدامك. داكور نيكست دودو. علاش اختاريتي تمشي لفرنسا؟ صارت نمشي لفرنسا باسكو كانت لا سول اوبسيون باش نوصل لداكشي اللي كنت باغي ونكون انجينيور، وما ندمش على القرار ديالي. سير على الله. دي فورماسيون دو كوا؟ حنا قلتي في دي فورماسيون قلتي اوتوكاد و درت في اوتوكاد. شنو لا ميثود اللي تبعتي باش تدفع لي فورماسيون في فرنسا؟ لا ميثود بون كان جو سي با واش من جروب كانوا دي جروب ديال كومبيس فرونس ماروك في فيسبوك، جو بونس راه باقي الان. هاد الصراحه جروب نفعني بزاف، كنت كتسول تحط لي كومونتير ديالك وداك الشيء بنادم كيجاوب الصراحه سكي بيان. وكان واحد السونتر ديال التوجيه جو بونس راه كيكون في كاع المدن، ابخي ما عرفتش فين كاينين في كازا وفي داك الشيء جو بونس راه كيكون، مي ابخي ما دابا راه ولا كلشي سيغ انترنيت ما محتاج انا نمشي للسونتر ديال التوجيه. كاين اخويا انا والانترنت انا اخويا كاين يوسف فوالا صدعوا شويه بقاو تصيفطوا لي ميساجات وداك الشيء يجاوبكم وفوالا اللي سول شي حاجه راه ضروري غيجاوبوا الناس، ومرحبا اللي خصو شي كيسيون ولا شي حاجه راه يمكن كونتاكت افيك ان كون بليزير. الله يحفظك اسماعيل الله يحفظك. شنو كتنصح الناس اللي ما كيعرفوش ان دومين يختاروا مور الباك؟ دي كيسيون صعيبه شويه ايوا مابقاش تقصحي مع السيد. كيسيون صعيبه. شنو تنصح الناس اللي ما كيعرفوش ان دومين يختار؟ شنقول لك خصو يجلس مع راسو ويسول، شنقول لك خصو يسول الناس اللي سابقين يشوفوا واش من ماتيير كيرتاح فيها واش من دومين كيرتاح فيه، وثاني يشوف شي حاجه اللي مطلوبه ماشي ثاني يدير شي حاجه اللي اكستريم تكون بعيده على المارشي دومبلوا وتوكل على الله وصافي هادشي اللي كاين. سير نيكست. واخا كيستيون التوجيه عندنا صعيبه شويه في المغرب. مطلوب واش الديوتي مطلوب خارج المغرب؟ وي الصراحه كاين تلاقيت مع ولاد بزاف كاين دايرين دي زو اس تي، وقيلا ما عقلتش واش في اس في كاين دي زو اس تي عندهم واحد القضيه زوينه، عندهم دي كونفونسيون مع دي زيكول دانج في فرنسا. ديكو كاينين بزاف دراري كانوا دايرين ديوتو من تما مشاو ديريكتومون السيكل دانجينيور. دونك غير سولوا قلبوا من عارف انا اس في جو بونس عندهم دي كونفونسيون. كانت في واحد ليكول دانج في ديجون، ليكول دانج ما كنتش عارفها الصراحه، مشيت تما واش سميتها لي زيغام. دونك لي زيغام
كان دي كونفونسيون وكاينين بزاف عندهم هاد القضيه غير سولو دابا الحمد لله لي زو اس تي راه ديفلوباو بزاف راه ولاو لي كونفونسيون ما اكثرهم وابخي اش نقول لك ما جاتش لي كولداج العام الاول غتجي ليسونس ولا غتجي ليسونس ولا تجي اي حاجه. داكور سي. كيفاش جاتك القرايه في فرنسا بارابور المغرب ولقيتي نفس السيستم ولا كانت خاصك تادابط؟ هضرنا عليه وي هضرنا على هاد اللقطه هادي. سير. واش تصلح غير واش جيني الكتريك كتصلح للدراري ولا البنات؟ واش كتصلح غير للدراري ماشي للبنات واش فيها تماره؟ طلع كلشي كان معايا شي بنات قرايه انا في الديوتي كانوا كيعرفوا القرايه قرايه جيني الكتريك كتصلح كلشي. ابخي راك عارف راه كاين بزاف لي ميتي في جيني الكتريك يعني راه كاين ناس خدامين غير في بيرو ديتود لكن شي الناس اللي بالنسبه لي اليز مع لي زوتي وكيعجبوا تكنيك بزاف راه كاينش اشكال راه بالعكس بلاو دابا البنات بزاف دايرين هاد اللقطه هادي. وبالنسبه للتيغان سي بريفيرابل يكون ولد يعني بالنسبه للبنت كتجيني فيها تكرفيش شويه فيها تماره شويه دونك بالنسبه للانوثه ديالها صعيب عليها شويه ولكن واسع النظر ما كانش با فيمينيست ولا شي حاجه راه بالعكس ولا كلشي كنتي فيمينيست راه ولا كلشي بحال فوالا راه كل كلشي بحال دابا. واش جاتك الغربه صعيبه الغربه دات الغربه داتني صعيبه شويه مي ولفنا صافي دابا راه ولينا الوقت اللي كندوزوه هنا اكثر من الوقت اللي كندوزوه في المغرب. فري. واحد السؤال عجبني كيفاش كتحفز راسك؟ كيف قلت لك انا جو مو كومبار توجور مع الناس اللي احسن مني يعني كيف الناس اللي كتاخذ ان بون اكزومبل قدامك شي واحد اللي فريمون بدا من والو وصل كتقول كومون سا سباس هذا قرا وصل وكانوش عنده لي مويان وانا ما نوصلش علاش سورتو بالنسبه للناس اللي فريمون حتى في المغرب راه ماشي كيسيون د فرنسا راه بالنسبه لي كي شيرش تروف واللي كيخدم على راسو ضروري ما يلقى راه دابا الحمد لله اللي بزاف الحوايج تبدلوا في المغرب فرص ولات بزاف لي زيكول كثاروا اللي عنده لا كومبيتونس واللي كيخدم على راسو راه ضروري يلقى. داكور. واش تفيزي شي فورماسيون ولا شي ايكول بالضبط في فرنسا؟ لا ايكول داكور. ابخي راه دارتهم بجوج دارت لونيفرسيتي و ايكول زعما كتقول شي ايكول بالضبط يعني واش انت زعما شي ايكول سبيسيال فوالا سبيسيال هادشي اللي فهمت انايا. لا الصراحه ما كانش عندي اون ايكول سبيسيال في دماغي بس كي مانتيريسي هي لا فيليير داكور. شنو القدوه ديالك؟ ايلون موسكا. معايا شويه السؤال ما عرفتش الصراحه والله ما عرفتش شكون القدوه ديالي. القدوه ديالك هو انا اخويا هو أنا. سميتو حل في السؤال قولوا يوسف. انا الاعلى ديالي يوسف هو القدوه ديالي موتيفاني دابا. اخويا فلسفه شوف دابا السؤال دابا داكشي غادي هو كيصعب رد بالك فلسفه الحياه داكشي لي كور ديال الفلسفه ديال الباك داكشي ديال السوفسطائيين فلسفه الحياه ديالك هي الانسان خصو يكون ديما اون ايفولوسيون يعني خاص يكون من الحسن للاحسن في حياتك الشخصيه في حياتك العمليه في اي حاجه. حسن محسن حسن ومحسن مريا جات. علاش كتحيد الافكار هادو اصاحبي دابا علاش صارت ماشي اجازه مهنيه صراحه والله كنعرف فوندامونطالي اساسيه مزيان الكلمه اللهم زدني علما. علاش حيتاش كنت باغي نكمل ابري كنت باغي ندخل بون عندي ليدي باش ندخل ايكول دانج او ميم طون افيك اون ليسونس فوندامونطال غتخليني نكمل ماستر مزيان ونجيب ماستر مزيان سي بور سا اختاريت فوندامونطال باغابور بروفيسيونيل ما بغيتش نخرج نخدم بها. وبالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا تيز ولا دكتوراه يعني ضروري خص يكون داز من ليسونس فوندامونطال يعني كتخلي لي زوبسيون كاملين قدامك. كيفاش كتخدم الكهرباء جو بونس كيفاش كتبريباري زعما يعني الكهرباء في الباك ولا ما عرفت تورك على البوطون كيشعل الضوء. كتفرك على كيخرج الماء. بريباراسيون عاديه ما قرا الكور ديالك دير السويفي ديالك صافي قلب سوغ انترنيت فوالا هادشي اللي كاين. شنو هما لي كونسيباسيون ديال اون ايكول بوليتيك داكور. بالنسبه لي زيكول بوليتيك سي ان ريزو يعني كتكون دي سيسيون ديال لاكسي
كاين عندهم من الباك حيت عندهم اون كلاس بريبا انترن جو بونس كيدوزوا واحد لو كونكور في الباك نعقل عليها ومورا الباك بليزو كيكونوا دي باسغيل لي باسغيل يعني كتكون غير ايتود دوسيي ما كيكونش ان كونكور جوست ايتود دوسيي بري سيليكسيون ابري كدوز اونتروتيان اورال هذا هو البروس ديال لا بروسيدور داكور استسمعي. علاش ما كملتيش العام الثاني في الماستر؟ باسكو تقبلت في ايكول دانج فوالا جو بونس حنت لي كيسيون كيجيو قبل وحنا يلا كنجاوبوا عليهم يعني فوق كيكون الجواب ديالك جاوبتي ديجا ولكن لا كيسيون مش اون كور دو لو في كو بقيتي كتبدل لي فيليير واش حيت تو فولي ديكوفرير لي زوتر فورماسيون ولا حنت عندك ميولات اخرين ولا شنو زعما؟ انا ما بدلتش لي فيليير انا بقيت في لو ميم كادر سي جوست هذيك بحال قلتي لا نوميناسيون ديال لا فيليير اللي كتبقى تبدل ا ولا اي راه انا باقي ديما في الجيني الكتريك ابري لي ماتيير راه هما بزاف يعني راه لي سبيسياليتي كتار او كونترير بقيت انا في لا ميم فورماسيون يعني بقيت في لا ميم لي سبيسياليتي شويه كيتبدلوا مي جامي وليدي انني زعما يعني نكون سبيسياليزي في ان دومين ولا شي حاجه كنت ديما كنبغي نبقى جينيريك ديجا باش تكون عندك بليس دو شونس باش تخدم وتكون عندك ديك الكاباسيتي ديال انك تادابتا في اي دومين كان غير ما نقولش انا جيني الكتريك ونمشي نخدم في الشيمي ولا في شي حاجه راه تبقى ديما في لو كادر ديال الالكتريسيتي داكور نيكست فينا نورمال كيستيون واحد السؤال صعيب ما خليش ندوي علاش كنقراو علاش كنقراو تو سامبلومون باش نديرو اون كارير باش نوعاو وباش ندوزو من حسن الاحسن ومحسن وداك الهضره كامله عقل عليها دابا كلشي يعقل عليها ملي كنت في المارشي دونك واش كنتي كتحاول توصل للناس اللي سوا ديزون فايتينك بسنوات ضوئيه بيان سور راه ما كاينش شي حاجه مستحيله لكن كنقول شي حاجه مستحيله راه ديجا ما كنتش غنكون دابا كنهضر معاك ولا نكون وصلت لقريت في هاد لي زيكول ولا شي لعيبه بالعكس هما كتاخذهم كريفيرونس ابري انت كدير اللي عليك كتطق على كاع البيبان وضروري ما كاينش شي باب بغا يتحل هادشي اللي كاين غير هو انسان يكون باسيون في لي ستاج وفي لي شوا اللي كيدير واخا تعطل شويه ماشي مشكل ولكن دير لو بون شوا باسكو راه غيكون ان موين دوريونطاسيون ابري تقدر ابري تفيزي شي خدمه ولا شي بوست اللي غيكون دو ريسبونسابيلتي في شي شركه كبيره ويقدر هذاك لو ستاج اللي درتي في ليكول دانج يكون ان بلوس ولا الحاجه اللي غتخليهم يعزلوك انت بارابور لوحدين اخرين فوالا واحد يكون عنده ديما ان باركور يكون كويرون بديتي في واحد الدومين بقى في هذاك الدومين شنو الميتي اللي كنتي باغي دير ابون نتيغري لو دومين ديال الكوميرس الدومين ديال الكوميرس صراحه جافي توجور هذيك الليدي انني نكون شيف دو بروجي يعني تكون عندي ديك لا كاباسيتي ديال جيري الكوتي تكنيك كوتي فينانسيي كوتي جيستيون دو بروجي يعني راه ملي كنشوف ناس اللي شادين دي بوز ريسبونسابيلتي وكيون ايفولوي راه كتلقاهم كيجيريو كاع لي فاسيت ديال البروجي وحتى بالنسبه للناس اللي كتجيهم ليدي ابري باش يكريو هذاك لونتربريز ديالهم ولا شي حاجه راه خاص تكون عندك لا كاباسيتي ديال جيري كاع لي كور دو ميتا يعني بالنسبه ملي كتكون ان دي جي ولا شي حاجه ملي كيدير الغينيون مع كاع لي زيكيب اللي خدامين عنده وشوف شحال من سبيسياليتي كاين عنده كاين صحاب لي انفورماتيك صحاب لي الكترونيك صحاب الميكا صحاب هادي صحاب هادي ديجا صحاب هذيك الكاباسيتي باش كومونيكي معاهم كاملين وكل واحد عنده اللونغاج ديالو عاد ندوزو لصحاب الكوميرس وصحاب الفينانس وصحاب هذاك الشيء كامل دونك راه بحال قلتي خاصك تكون متعدد المهام دونك لا كيسيون كومون تا بي انتيغري l'IAE Donc la même chose, c'est quand une candidature en ligne, après étude dossier, entretien. C'était très simple. و جو بونس بالنسبه للناس اللي كيجيو من المغرب ولا بالنسبه للناس اللي كيدفعوا كيكونوا اصلا هما ايكونومي وكيدفعوا ليا خصهم يدوزوا واحد لو سكور واحد لو كونكور كيسمى واحد لو سكور سي سا لو سكور تلفت لي سميتو واحد السكور شي حاجه ما تلفت لي سميتو ديالو واحد الضيف راه داز معنا لايف 10 كان وي دو على ليا ديال تولون بالضبط دونك واش سي فري في لو سود وي واش سي فري كو بور être un bon ingénieur il faut avoir un diplôme de commerce
با دو تو سي على حساب فيزي ولا حساب البلاصه اللي غتخدم فيها. كما قلت لك الا كنتي خدام دون ان بيرو ديتود ما محتاجش Par contre, il y a un poste de responsabilité, tu gères des équipes ou là tu suis des affaires ou là des contrats à gérer. Il y a ما كتجيريش غير الكوتي تكنيك، راه كتجيري كوتي فينانسي، خاصك دير سويفي فينانسي، خاصك دير الاناليز ديال لي روندمون ديالك، خاصك تفاكتوري الكليون. وباش تفاكتوري ودير هادشي كامل خاصك يكون عندك واحد دي نوسيون دو باز، تعرف شويه د لا كونطابيليتي، يكون عندك دي كونطرا ا تريتي مع الكليون، يعني تكون عندك واحد شويه دي نوسيون دو باز على تو سكي كونتراكتويل. راه ضروري كيوقعوا مشاكل في اي كونطرا، هادشي نتاضروا راه اي بوست غتاخذوا فيه لا ريسبونسابيلتي غتكون في الشونتي ولا شي حاجه، ديما المشاكل وشاك جور كاين المشاكل، ومن اترافير هذوك المشاكل راك كتعلم. داكور. مي بالنسبه للناس اللي باغي يفيزيو البوزو شيف دو بروجي خصهم ضروري تكون عندهم ضروري خصهم يديروا هاد الدبلوم صراحه. داكور. واش ممكن اي واحد يقرا فيها هاد لي صراحه وي بارابور الماستر اللي كنت درت انا لي بروفيل تكنيك كانوا كيقدروا يدخلوا لها. ابري ما قلتلكش انا ما غاديش دير كوميرس انترناسيونال ولا غادي دير اوديت كونترول جيستيون. ما نقدرش نديرو انا حيت ما عنديش لي كومبيتونس دو باز وما عنديش اون سبيسياليتي في ليكونومي ولا شي لعيبه. فوالا بالنسبه لي ماستر كيكونوا جينيريك، يعني غير كيعطوك دي نوسيون دو باز في كل ماتيير شويه من كل حاجه. فوالا بحال دي ماستر ديال ماناجور دو بروجي، ماناجور سيستم دانفورماسيون، بحال هادشي. حيت الناس كيسمعوا اي او كذا، واحد القاري جيني الكتريك اش دخل يدير في الاي او، بحال اش كيدير هنا؟ هو بحال غنقولوا سي ان كومبليمون، يعني شي حاجه دو بلوس اللي كتزيدها لك انت. بحال قلتي كاين الناس فوالا، كاين الناس اللي كيمشيو يديروا دي كور دو سوار فريمون، كاين الناس اللي كيخدموا ابري كيمشي يدير دي كور دو سوار، ولكن اللي كيمشي يخلص ام بي كيمشي يخلص كيقرا في شي ايكول كوميرس في الانجليز ولا في فرنسا ولا شي حاجه، حتى كياخذ الاكسبيريونس كيمشي يديرو. شنو النصيحه ديالك للناس اللي عاد بداو يقراو دي يو تي جيني الكتريك؟ يس خويا اسماعيل، قول الناس مابقاوش يعيطوا لك اخويا وانت في اللايف. مرحبا بالخوت الناس اللي كيتفرجوا فينا عاود كيشوفونا اول مره، مرحبا بكم معنا في هذا لي لايف. اسماعيل غادي يحاول يدير اللي عليه باش يجاوب على لي كيسيون ديالكم. انا رجعت سيبون. شنو النصيحه ديال الناس اللي عاد بداو يقراو دي يو تي جيني الكتريك؟ شنو نقول لكم بالنسبه للناس اللي يلا بداو، سا ديبون سكو تو فو فيزي. الا كنتي باغي تكمل قرايتك قرا على راسك، راه طا تيلمون شونس انك باش تدخل ايكول دانج في المغرب بحال الضحك. علاش؟ حيت الفورماسيون فريمون سوليد في الدي يو تي، كتقرا بحال راك في ما نقولش كلاس بريبول، ولكن كتقرا فريمون دون اون ايكول ماشي بحال لونيفرسيتي، يعني دي كلاس صغار اقسام صغار، انسان كل واحد كيقرا على راسو. فوالا صراحه الناس اللي كيكونوا ديجا التكنيك يكون عندهم بلوس دو شونس، وحتى لي سيانتيفيك ما تخافوش، راه الفو جوست باسي ان بو طون في الديبي باش تادابتا. خاص الواحد يبروفيتي من داك الفتره فاش كيكون في الدي يو تي باش يستافد ماكسيموم. سي اسماعيل دير مود نو با ديرونج باش ما يبقاوش. داكشي اللي بالي غندير الساطا، ماشي اللي خاصك دير كثر عليا. سير اخويا مزيان. دابا انت فين ساكن في شيربورغ؟ انا ساكن في شيربورغ دابا في لا نورموندي. انا خويا ولد نورموندي انا. لا كنضحك معاك. كنت ساكن واحد عامين وانا ساكن في ليزيو انا. قال لك كتعرف راه ليزيو. وي كتسمع بها. دونك راه كنعرف هذاك شيربورغ. يا دوماج مشيت دابا تحولت ما بقيتش في ليزيو دابا، ما بقيتش داكشي علاش. ما سينو طنجة دابا هي مرحبا والله لا مرحبا بك. فين راك في السوداب ولا فين؟ لا دابا انايا في بيي د لا لوار. هبطت شويه. فين في لا لوار؟ في بيي د لا لوار نونطا. فوالا نونط مدينه زوينه، ديما كنمشي ناخذ الطياره من تما، حتى دابا دغيا ما كنهبط لها مره ناخذ منها الطياره. المهم اخويا كون بقينا في ليزيو مازال طلعت عندك شي قريبه. مرحبا بك والله الا مرحبا بك والله الا مرحبا بك ومرحبا بكاع الناس. الله يحفظك. انتوما الخوت انتوما عارفكم ما غاديش في عنده حد في المغرب عارفكم. الناس ديال فرنسا راه بغيتو تجيو مرحبا.
عندنا البحر هنا، البحر زوين ديالنا هنا. خويا البحر شيخ بوك ناضي البحر ديال سي فغي، ولكن اخويا الشتا بزاف. هذا هو الديفو في ديك النورموندي في ديك الكالفادوس، هو الشتا خويا، ديما الشتا ديما الشتا بزاف بزاف. الجو ديال لندن، الجو ديال لندن الصراحه راه فراسك انت داك شيخ بوك في القصه الحقيقيه ديال الفيلم ديال سميتو ديال تيتانيك. لا ماشي ديال ديباركومون، ديال تيتانيك ديال ديكابريو داكشي. الباطو دار الديبار من ساوثهامبتون ووقف في الشيخ بوك، عاد تكمل. سمعت هاد اللقطه، سمعت هاد القضيه، سمعتها كاين هاد البلان هذا. وراك عند نورموندي زوينه صراحه. اول جو شويه اللي لا علاقه. الله يسمح لي غنبرد اخويا والشتا. يلاه نجاوبوا على كيسيون ديال الناس. واش كتفكر ترجع للمغرب تخدم فيه؟ جميله. المغرب ما فيهش السونطرال. شكون قال بيتيتر شكون فيه شي حاجه ولا حاجه؟ شكون قال على من هنا لقدام؟ علاش لا تكون شي برودكسيون؟ انا ماشي كيسيون ابري راك انا عندك بروبي جينيريك، يعني في اي دومين مشيتي تخدم في اي حاجه في الكونستركسيون ولا في لي غران شونتيي شي مشكل. دابا الشونتي اللي خدامين فيه حنا راه سي لو بلو غران شونتي ان فرانس، راه الاف ديال البشر خدامه لداخل. ابري ليدي ديال المغرب كتبقى كاينه. دوز في العالم. داك النهار قلبنا عليه لقينا هو لو 12 في العالم. كبير بزاف. في النهار الاول ديالي تلفت لقيت لي بيس لداخل، او قلت كيفاش هادشي، واش مدينه لداخل واش دايرين ديال البيس. نيكست شنو الهوايات الاخرى اللي عندك من غير الدراسه والعمل؟ القرايه الخدمه. دابا القرايه ما بقاتش بزاف. الهوايات الاخرى شنقول لك، سبور شويه، الفوت عزيز الفوت بزاف. بون دابا مع الكونفينمون ما بقى لا سبور لا والو، كانت شويه ناتاسيون تاعي والفواياج شي هوايه ديال المغرب. طواجن واتاي. خويا دكار يا صاحبي، دكار. ممكن اي واحد يقول انا سعيد. سعيد من ولاد سعيد. سعيد انا سعيد. ستاتي انا اخويا. واش ممكن اي واحد يولي بحالك اخويا؟ بغيت نولي بحالك، الا تبع نفس الخطوات ديالك. مرحبا. لا ما خصكش تولي بحالي، خصك تولي احسن مني. هذا هو الجواب ديالك. هادي باش نموتيفي هاد الشخص ولا هاد لا بيرسون، فهمتيني؟ بالعكس يولي احسن مني، كلشي ممكن. وما تسنش هضره الناس، حيت الناس ديما غادي يهرسوك وما غاديش ينتظروا. بالنسبه للاكسبيريونس يعني ديالي الشخصيه، ما كانش واحد كينتظر انني غنوصل لهاد لو نيفو ولا غنقرا هاد القرايه ولا غادي ناخذ هاد ديبلوم ولا شي حاجه. مي كيما قلت لك كينو طونط غيان وغاغي، يعني جرب توكل على الله وقضي الغرض وما تصنتش للناس. الخدمه ديالك ممكن تمارسها مرة. وي الكيزيون ديال المراه تعاودات بزاف. حيت الناس دي يو تي وخايفين كيشوفوا الدراري. ناري كندير الضو، ناري تريسي انا مراه، كيتخيلوا دابا انا مراه لا راه ما غاتشديش. بيان سور غير واحد القضيه خصكم تفهموا، وراه صحاب دي يو تي ايزون واحد لا شونس اللي ما عندش بنادم كامل. سي كو انت اترافي كاع لي ستاج اللي كيديروا، اترافي القرايه اللي كتقراو، اترافي لي فورماسيون اللي دوزت، كتبدا من ليشيل لتحت غادي وكتطلع، يعني تو غرامب لي زيشلون. بارابور الناس اللي داروا بريبا ودخلوا الايكول دانج ما عارفينش كومون سا سباس لي شوز. انت دوزتي دي يو تي، يعني دوزتي ستاج دوفريي، قصتي السلوكه، خدمتي في التيران، ضربتي الطابلي. انا كشخصيا ضربت طابلي، خدمت في لي ماشين، واقف كتعرف لي باز، ماشي جاي حاط في بيرو بيسي باش نخدم اون طونكو. هادشي ما عارفينوش بزاف الناس. ابري ملي كتدخل لي كولداج كيكون عندك ديجا دي نوسيون دو باز. انت ديجا بالنسبه للناس راه الفورماسيون في الدي يو تي راه فورماسيون اللي كانت دو باز باش نخرجوا دي تكنيسيان سوبيريور، دي تكنيسيان اللي عندهم تيوري مزيان وقادرين يخدموا، يعني باش يكونوا كوم دي اسيستون لي زانجينيور. شاءت الاقدار ان لا بليبار دي جون اللي داروا دي يو تي راه كاملين مشاو كملوا قرايتهم، حيت لا فورماسيون مزيانه وكاملين دخلوا بها دي سيكل دانجينيور ولا داروا بها دي ليسونس و دي ماستر. داكور. واش كان شي حد عندكم في العائله داير جيني الكتريك؟ ولا احد، انا الاول. سير نحاولوا نزربوا شويه. شنو هما الشروط ورود الاجازه الاساسيه في فرنسا؟
خصك عندك دي بون نوت كيشوفوا جو بونس لي موديل اللي قريتي انت في المغرب بارابور ل L1 و L2 اللي دازو في فرنسا، حيت انا كنت دخلت ل L3 ديريكتومون. و ابري الا كنتي قاري ديال لا ماجوريتي وكانوا عندك دي نوت مزيانين وكنتي موتيفي وبينتي ليهم، حيت انت ديجا ما كدوز اونتروتير كيكون داكشي اترافير كومبوس، يعني هما كيشوفوا غير لو دوسي ديالك، كان لو دوسي مزيان راه كتجيك لادميسيون. داكور. واش طون ميتي اكطويل عاجبك ولا tu comptes changer par la suite؟ Non, صراحة عجبني mon métier actuel. Tranquille. Peut-être changer l'entreprise après je gueule, on sait jamais. Mais sinon, مرتاح في هاد لو كاد. D'accord. Si on perd le fil de la réussite à un moment donné, comment faire pour le reprendre؟ كيما درا لك وقيلا اسمع. Bah ماشي لا réussite mais reposer un petit peu. Voilà, كيوصل واحد الوقيته ديال دير واحد البريك، كيف كنقولوا واحد البريك، جلس مع راساتك. جو بريفير انك تجلس فوالا، خذ لك سنيكرز تجلس كيلكو موا وتعرف راسك لي فاي اللي درت، حيت حتى واحد فينا الصراحه ما كيديرش هاد الاكسبيريونس انه يجلس قدام المرايه ويهضر مع راسو بحال شي واحد مسطي، ولكن راك ماشي مسطي، بالعكس تهضر مع راسك حتى قدام المرايه، ما تكذبش على راسك، تعرف راسك شنو الاخطاء اللي درتي وكيفاش تقدر تصلحها. ما نبقاوش ديما ندزلوا اللوم على الناس، لا راه هكا حيدوني من هاد الخدمه ولا حيدوني من هادي حيتاش، ولا ما قبلونيش حيتاش ولا حيتاش. اي بارفو كيكونوا دي ريزون، ولكن بارفو كيكون داكشي جاي من عندنا حنايا. دونك سي سرا لوكازيون بور شونجي. ولا بيرسون اللي ما عندوش لا كاباسيتي ديال انه يتادابط ويتبدل، راه il peut jamais évoluer. نكونوا واقعيين. داكور. شنو هاد لا كيستيون؟ قبل بيت اي مشروع دراسة موقعة. داكور. شوفوا هاد المشروع اش من اي او اين فورماسيون. l'IAE ديال ديجون formation MAE management et administration des entreprises. داكور. الله يسهل عليك. اللهم امين لنا ولك لك. كنتي باغي توصل لسي نيفو ولا غير بقيتي خدام حتى وصلتي؟ نسيتي راسك ما هبطتيش فوق؟ نسيت راسي، ما هبطتش في الستاسيون. صراحه لا، كانت ليدي وديما كاينه ليدي، وديما الانسان راه كيحاول كما قلت لك يبقى ديما اون ايفوليوشن. ماشي دابا راه وصلنا ولا شي حاجه، راه ديما كاين ناس سابقينك وخدامين على راسهم، وهاد في هاد البلاد راه كلشي كيخدم، راه كلشي خدام على راسو. لان عزتها واحد الشهر ولا شي حاجه غتلقى الناس فاتوك بزاف د الحوايج. راه باغفوا كتخرج غير كونجي 3 سيمين وكترجع كتلقاك هرب عليك شويه التران، يعني شحال خصك تريكوبيري. دونك فوالا الانسان يكون بيرسيفيرون. داكور. سير نصيحه، خذ التجربه واسس مكتب دراسات خاص بك. مرحبا، افيك ان غون بليزير، علاش لا. شكرا على l'encouragement. شنو كونديسيون بوغ انتيغري لي هضرنا على الاستثمار يعني. وي هضرنا عليها. ابخي كل واحد عنده باك بلس 5 راه غتدخل، باك بلس 4 ولا باك بلس 5 راه الا كنتي انجينيور جو بونس راه ما كيحكروش. كانت دوطخ شوا راه خاصك دوز هذاك لو سكور اللي هضرنا عليه. شنو لي كونطرات اللي لقيتي في لي زيتود اليا؟ الصراحه ما نكذبش عليك، هذاك العام انا كنت راك عارف كدوز ليكول دانج وداك الشيء كتكون عييتي شويه، يعني فريمون كاع داك الانرجي اللي كتكون نزلات. العام صراحه كانت القضيه ترونكيل، لي ماتير كانوا مزيانين كما قلت، كان واحد الانسان معكاش شويه حتى كتبقى هذيك دوله 3 سنين كنوض نوجد. مي سينون صراحه داز مزيان، قرايه مقاده، كتقرا دي ماتير زوينين، ماشي تكنيك اللي كينوضوا لك الشيب في راسك. وفوالا بالنسبه للناس اللي دوزوا ديجا ليكول دانج وداك الشيء راه ما غيلقاوش الاشكال، بالعكس دي ماتير جداد. ديال سمح لي، شنو كان في لونتروتيان ديال لونتروتيان ديال سي راه بحال اي اونتروتيان، غادي يسولك على لي موتيفاسيون ديالك، شنو البروجي ديتو، شنو البروجي بروفيسيونيل، علاش اختاريتي دير هاد لا فورماسيون دو باز، يعني تو دوا سافوار تو جوستيفي. اي انت انجينيور مزيان، علاش باغي دير ليا؟ علاش؟ باسكو جي بيزوان دان كومبليمون دو فورماسيون، باسكو جي بيزوان دان كومبليمون دو كومبيتونس، باغي نطلع تكون لي كومبيتونس في هذا الدومين وفي هذا الدومين، باسكو جو فيز ان تيل بوست، وباش فيزي هاد لو تيل بوست خصني هاد لي كونديسيون هاد لي كونديسيون هاد لي كونديسيون. فوالا ابخي هادشي راه خاصو حلقه بوحدو، الا جينا نهضروا على كل اونتروتيان كومون سا سباس وشنو لي كونديسيون، راه غير بالنسبه لكل ايكول راه خاصك تقاد لي ايبيزود راسك. ممكن تمشي ليا ديريكتومون من المغرب، زعما تكون في المغرب وتدفع الكومبيوس وتمشي ليا، ولا خاصك دير وي ضروري دوز عام؟ سي داكور. لا كاين ناس بزاف مشاو من، انا قرات معايا واحد البنت كانت دايره لينسام جو بونس في كازا،
وجات ديريكتومون دارت معايا الام 2 في لياب. داكور. يعني هذاك الام جو بونس هي ما دوزاتش هذاك لو سكور باسكو كان ديجا انجينيور. من الناس الاخرين راه كيدوزوا لو سكور في المغرب. ولا كنتي ماستريان كنتي زعما عندك ام 2 في المغرب من لافاك ولا شي حاجه ولا من لي فيستي؟ واقيلا عندهم هاد لا بوسيبيليتي جو بونس ميم لي ماستر دو عندهم هاد لا بوسيبيليتي. خص غير الانسان يقلب وصافي راه كاين هاد لا بوسيبيليتي. وثاني على حساب قلت لك الماستر اللي باغي تفيزي انت الا كان غير هذاك الماستر ام او ولا شي حاجه جينيريك يعني ريسبونسابل دافير ولا ماناجمنت ادمينستراسيون ولا شي حاجه راه ما غيكونش الاشكال. مي باغ كونطخ الا كنتي انت ايكونومي دو باز وباغي تمشي تتبع شي برونش اللي فريمون هي سبيسياليتي بحال قلت لك كونترول اي اوديت دو جيستيون ولا شي كوميرس ولا شي حاجه خصك ضروري دوز هذاك لو سكور. واش بونس السكور راه كيدوز حتى في المغرب كيدوز في المغرب. هادشي اللي قايلين داك الضيف نسيت السميه ديال لو سكور الصراحه الله يرحم. عنده واحد السميه سبيسيال كيوجدوا ليه وي. الا ولا يكون كاينه في شحال شي 10 من كاينه في كاينين بزاف د المدن. كاينه في تولون في ديجون في ستراسبورغ كاينه في بزاف لي فيل مونبوليي جو بونس كاينين بزاف. داكور. واحد السؤال كان بادئ قبيله خليته حتى الاخر واش نرجعوا ليه فيت في ديك كيسون اللي هضرنا عليهم ديجا. شحال المصاريف باش مشيتي تقرا الاجازه في فرنسا؟ وعلى ليبوك شحال كنا كنبلوكيو جو بونس كان البلوكاج بون داكشي غادي وكيتزاد. انا جو بونس وقيتها مشيت كانت واقيلا 8 المليون ونص ديال البلوكاج بحال هكا. فوالا كانت هذيك لا موين ديال 615 اورو باغ موا. ابخي راه كتمشي تما تادابت يعني كاين دي بتيت زوبيتيون اللي كنت كنديرهم. انا شخصيا كنت كندير لي كور بارتيكولير صراحه. كنت كنبغي نعمر الوقت بزاف حيت كان عندي البروغرام شارجي وثاني فهمتي كتبغي تكون عندك لارجون دو بوش ديالك يعني ما تبقاش تقطع والديك باش بوغ دي سوبليمون ولا شي حاجه ما تبقاش تلزم عليهم ولا شي حاجه يعني فوالا. داكور استاذ. دونك سي اسماعيل جاوبنا على جميع درنا لو تور جو بونس. درنا لو تور اون ا في لو تور في اصحاب لي زونتروتيان. دونك جاوبنا على كلشي. اسكو زافي دوطخ كيسيون ميسيو؟ والله لا المهم اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه راه الكونتاكت ديالي راه البروفيل